السلام عليكم الدراري، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للدراري اللي عندهم المحافظ مثلا تيرس واليت ولا ميتاماسك ولا اي محفظة وعنده عملات وما عارفش فين يلقاهم، مثلا ما عرفش العملات ديالو فين كاينين، خصوصا الناس اللي عندهم بزاف ديال العملات ولا بغى يشوف transactions التحويلات ديالو اللي في ال wallet ديالو. الحل ساهل ماهل الخوت، غتمشي غتدخل exemple نبداو في ميتاماسك، تدخل المحفظة ديال ميتاماسك، غتمشي للمتصفح ولا جوجل كروم. اذا انا نخدم غير من المتصفح ديال ميتاماسك، بغيتي تخدم في جوجل كروم ولا اي متصفح يمكن normalement عادي. غتمشي اسيدي هنا غتكتب اولا غادي نخلي لك رابط ديال الموقع اللي هو debank.com، غادي نخلي لك الرابط في اول تعليق ولا في صندوق الوصف. اذا غتدخل لل site غيطلع لك ال site على هذا الشكل. انت شنو غدير؟ غتمشي دير connect لهذا الموقع هذا مع المحفظة ديالك ميتاماسك. اذا انا راه مكونيكطي الموقع ديالي مع محفظة ميتاماسك، هو l'adresse ديال عنوان المحفظة ديالي. الدور ديال هذا الموقع شنو كيعطيك؟ كيعطيك الرصيد ديال المحفظة، شحال في الرصيد ديال المحفظة. كما كنشوفوا الرصيد فيه $1، وهنايا كاين عندنا خانات، يعني بزاف ديال الخانات اللي هما هادو، كل خانه وشنو كتعني. exemple مثلا ال profit، الخانة هادي كتعني الرصيد او العملات اللي عندي، راهما باينين، ها هما العملات، كل عمله ها هما عندي. وهنايا اللي عندي دابا حاليا اللي مازال عندي في المحفظة هما هادو. اذا اللي بغينا نشوفوا ال transactions التحويلات. اذا هذا الموقع باش مزيان كيعطيك جميع العملات ديالك اللي ما تقدرش تشوفهم مثلا على تيرس واليت او ميتاماسك، حتى تضيف العقد ديال العملة في المحفظة ديالك. هذا الموقع ساهل باش تشوف المحفظات ديالك اشنو العملات اللي فيها، ولا كان عندك airdrop مثلا، جاك شي airdrop وما كيبانش لك في المحفظة، ها كيفاش تقدر تطلع العملة ديالك. عندنا سيدي عندنا ال transactions التحويلات اللي درتي، غادي نضغطوا على ال transactions وغادي نشوفوا كل تحويله والتاريخ ديالها. exemple هنا 2025 شهر 7، غادي ننزلوا لتحت غيبانوا لنا التحويلات كاملين اللي درنا في المحفظة ديالنا. غادي نلقاو هنايا 2023 في اخر تحويله 2023 في شهر 11. اذا وقادر انك تضغط هنايا وتزيد تشوف التحويلات اللي درتي في المحفظة ديالك. يعني هذا ال site هذا مفيد بزاف الناس اللي بغات تشوف العملات ديالها اللي اصلا ما كيبانوش على محفظة التراست والت ولا على اي محفظة. اذا عندنا هذه الخانة اللي هي ال badge، اللي هي الخانة ديال ال NFT. exemple انت عندك شي NFT وما على بالكش راه NFT، كنضغطوا على ال badge كنلقى انا ما عنديش هنا حتى NFT. اذا كان عندك NFT راه غير تضغط على ال badge يطلع لك ال NFT ديالك. اذا موقع مزيان وتقدر تستافد به، موقع زوين تبارك الله ما شاء الله.